طيب يعني إيه dynamic routing؟ يعني route هنعرّفه بس هيكون فيه جزء متغيّر زي الID بتاع الproduct مثلًا أو الID بتاع المنتج مثلًا. يعني مثلًا في الroutes اللي عملناها قبل كده هنلاقي يعني حاطط 1 كID للمنتج رقم 1، بس الطبيعي إنه يبقى متغيّر لإن كل منتج ليه ID خاص بيه. وبالمناسبة الجزء المتغيّر ده إحنا هنسميه params. تمام، أو يعني اختصار لكلمة parameter إنك أنت لمّا تيجي تعمل function عادية وتحط فيها inputs بتسميها parameter. تمام. فهنعمل ده إزاي؟ أول حاجة محتاجين نشيل الواحد ده ونشوف هنحط إزاي حاجة متغيرة أو parameter، فبنحط نقطتين فوق بعض وبعد كده بنحط ID. الID ده مش اسم ثابت، يعني دي حاجة أنت ممكن تحطها زي ما أنت عايز، يعني حط الاسم اللي يعجبك، عايز تكتب product ID ما فيش مشكلة. طيب هنا في نقطة، إحنا كده خلّينا الجزء بتاع الID متغيّر، يعني ممكن يبقى عندي product/1 product/2 في الURL طبعًا، بس أنا عندي component واحد بس هو اللي بيعرض تفاصيل المنتج، وده معناه إني لازم داخل الcomponent ده أقدر أقرا أو أربط الID أو البرام ده يعني أو المتغيّر ده اللي حطيته في الroute اللي هو الID هنا، أوكي، بمتغيّر أو حاجة تانية داخل الcomponent عشان أقدر أستخدمه وأجيب بيه تفاصيل المنتج بالID بتاعه وأعرضه. كلام منطقي والّا مش منطقي؟ كلام منطقي، وهو ده المفروض نعمله.